أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. اللهم افتح لي أبواب رحمتك، اللهم افتح لي أبواب فضلك، اللهم افتح لي أبواب رحمتك، اللهم اعصمني من الشيطان الرجيم. اللهم اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب رحمتك، اللهم اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب فضلك. أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. اللهم افتح لي أبواب رحمتك، اللهم افتح لي أبواب فضلك، اللهم افتح لي أبواب رحمتك، اللهم اعصمني من الشيطان الرجيم. اللهم اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب رحمتك، اللهم اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب فضلك. أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. اللهم افتح لي أبواب رحمتك، اللهم افتح لي أبواب فضلك، اللهم افتح لي أبواب رحمتك، اللهم اعصمني من الشيطان الرجيم. اللهم اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب رحمتك، اللهم اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب فضلك. أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. اللهم افتح لي أبواب رحمتك، اللهم افتح لي أبواب فضلك، اللهم افتح لي أبواب رحمتك، اللهم اعصمني من الشيطان الرجيم. اللهم اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب رحمتك، اللهم اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب فضلك. أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. اللهم افتح لي أبواب رحمتك، اللهم افتح لي أبواب فضلك، اللهم افتح لي أبواب رحمتك، اللهم اعصمني من الشيطان الرجيم. اللهم اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب رحمتك، اللهم اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب فضلك.